السلام عليكم، this is your boy Big Reaction. رجعنا لكم اليوم ب réaction جديدة. موكا شادة من البارح هو واسلام الولاد، clip officiel هبط ما عندوش اكثر من نهار، ما شاء الله، فهمتني ولا؟ موجودة كيما نقولوا réaction تاع الفانات، موجودة برشا فيوات. Donc let's go نشوف شنو الفوضى مع بعضنا. كما قلت لكم من اخر مره، من اخر تيترويت رياكتيو على موكا، راهو قاعد يخدم على روحه، ساكت ولا يتلكش على حد، لا يسب في حد. خويا يخدم على روحه، واحل في ال style نتاعو، يعرف كيفاش يستعمل في صوته، الكتيبة قاعدة تتحسن من اكثر لاكثر، البيتات موجوده، كل شيء موجود، قاعد يتحسن اكثر واكثر. Let's go نشوف شنو الفوضى مع بعضنا الولاد، يلا. دقة قلبه تتسارع، حنشا تجري ورانا في الشارع. يدك ما وبارح وما تعرف جملة وتفارع. صاحبي في راسي ما وسارع، تعرف زبي حربي ومفارع. فهمني وحدي ما وسارح، ديما اكوا شدة من البارح. حال في فمك تتكلم، شارع اللي يعلم كبري ومقلم. تبس راسك يتسلم وكلام معلم، شلقنا اللي يتفلم. الولاد ال beat يمشي vibe محلاه على الاخر، الولاد يخليك تشنع هاي بيك، عرفتها؟ وزيد مع موكا، فهمتني ولا؟ ماشي ماشي. ديما مواصل ونكمل، حبي تتأمل في خيري تستنى. ديما نواصل ونكمل، حبي تتامل في خيرة السنة. قد مالا تستنى، حبي تتهنى تجيك الرن. اقعد مالا استنى، حبي تتهنى تجيك الرنة صاحبي. فوضى نعيشو bordel، في سلتي موسلتي قعدنا في البيت. في سلتي موسيلتي قعدنا في البيت. الولاد spitting fire، الولاد فما لغة صاحبي. تيتشيل تتسكروا بيبن تحقيقة تطبيق. سفرة حتى فنان نعيشو في ادمان وبيضة وكيسين. سفرة حتى فنان نعيشو في ادمان وبيضة وكيسين. سقط قلبه تتسارع، حنشا تجري ورانا في الشارع. كان فين يكتك ما وبارح وما تعرف جملة وتفارع. قلبي في راسي ما وسارع، تعرف زبي حربي ومفارع. فمي وحدي ما وسارح، ديما اكوا شدة من البارح. تليفوني او يصوني، الو موكا وجد روحك سوني، نديرو لا بلاطة درهم دولار كشتا money، ولا جاو البوليسية، عقلي طاير بعيد بالامنيزية. طلع وايد اني في البيت، سرح اللعب بانو الفاير واو. الولاد اسلام ما يخيبش زاده صاحبي، داخل دخله باهية، الولاد داخل دخله باهية يا صاحبي. وايت ماجنوم بلفيت وطلع نايت مع فاكين بيبي بتريح كتليت وتسلايف. سطر لا وايت مازال حاب نسمع سلايف مع فاكين بيبي، طفشت قلت لها ما وايف. ميا موري الاولى ماما بيبي والله صار. في الحقيقة مش زنقة في الستار. رجالو جامي نكونو كيفهم وعنا الستوري بحدايا. رجالو جامي يكونوا كيفهم وعنا الستوري، موجودين قصص قصص. منذ قاعد نسوق بابوري. دقة قلبه تتسارع، حنشا تجري ورانا في الشارع. كان فين يكتك ما وبارح وما تعرف جملة وتفارع. قحبي في راسي ما وسارع، تعرف زبي حربي ومفارع. فمي وحدي ما وسارح، ديما اكوا شدة من البارح. فوضى فوضى الولاد، فوضى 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 صح. ليبرتا بيرزا لوقا بلاميتا وكومبيتي، ربي يخليك. وهكا نكونوا كملنا موكا شادة من البارح الولاد هو واسلام الولاد، فهمتني ولا؟ اسلام ما نكذبش عليكم ما توقعتوش شكون، انا ما نعرفوش، فهمت؟ بعديك سمعت، فهمت العملية، فهمت اللغة، ماشية ماشية الولاد. كما قلت لكم موكا قاعد يخدم، ماهوش قاعد يغيب برشا، قاعد يهايبي فيك، قاعد يخدم لك على style معين، style انا نسميه style صيفي هذايا، فهمت؟ صيف صاحبي، ناس عامله جو صحيح برشا سخانه، ما عامل جو vibe مزيان نتاع يشطحك نتاع ادس ادس صاحبي، جو في حفلات وهيك باش مشي للبيت وباز، فهمتني ولا؟ موكا ركب عليه وال beat ركب عليه، فهمتني ولا؟ وخدم لك خدمة كيف ما يعرف هو، خرجها لك مزيانه برشا. اسلام كيف كيف صاحبي ما يخيبش. مشى بالكدا بالكدا طول دخل، فهمتني ولا؟ خذا وقته، اعطاك، فهمتني ولا؟ 10 على 10 من ال performance، من الدليفري، وز روحه ومشي. جات العملية مزيانه، فهمتني ولا؟ وهكا نكونوا كمان réaction. بالنسبة لي انا عجبني ال titre على الاخر. الاولاد موكا من قبل نقول عليه لازم يواصل، لازم ما يقفش، لازم ديما يخدم، خاطر عنده بلاصه. كان ناوي يفك بلاصته راهو ينجم يفكها، خاطر عنده ال créativité، عنده الصغر اللي هي حاجة باهيه، خاطر كيما نقولوا موجود في زوز اجيال فرد الوقت، donc يعرف كيفاش باش يخدم لك، ينجم يخدم لك فرد الوقت، عنده صوت ما يخيبش، عنده الكتيبه. donc قد ما يزيد يقدم، قد ما يزيد يخدم، قد ما باش يزيد يتحسن وباش يفك بلاصته بالسيف. هذا ما يمنعش الاولاد. هكا كونوا كملنا réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم خدمتنا. نتقابلوا ان شاء الله في اقرب وقت ممكن. ما تنساوش ارائكم، كومنتاتكم، دنيتكم، اجواءكم، ال subscribe نتاعكم خاصه. مرحبا بكم الاولاد في اليوتيوب وفي الانستغرام، بيجي مطر reaction 22 minuscule، من هنا ومن غادي وفي كل بلاصه. نتقابلوا في اقرب وقت ممكن. peace and love.